مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو اللي حكيت لكم عليه في الA1 هو فيديو متاع إحصائيات ومتاع نصائح. الإحصائيات متاعنا كما تشوفوا قدامكم لي سيسيون الكل كاية من 2008 حتى ل 2019 بالطبيعة. نشوفوا في البارتي A والا شابيتر اناليز فونكسيونيل انترن دان برودوي قداش جاء من مره في البكالوريا. بالطبيعه باش تتفاجئوا هو جاء في لي سيسيون الكل كاية من 2008 ل 2019. هات نبداو بالسيسيون برانسيبال 2008 سكوتير. جات دياغرام فاست بالشكل هذايا. النصيحة اللي باش ننصحها لكم هي ديما ريغاردي بيان. هنا عندنا 4 كاز ارامبلير، 4 حاجات هكاوا وكل واحدة على 0.5 جو بونس. دونك هنا عندنا 2 بوان ان باراتي. في كل دوفوار عندنا حكاية اناليز فونكسيونيل وعندنا دي بوان ان باراتي. فما برشا تلامذة الحقيقة يركزوا على الفليكسيون والتورسيون واللونغروناج وساعات ما يجيوش في البكالوريا، لكن مرة أخرى نأكد لكم اللي الاناليز فونكسيونيل موجود في لي سيسيون الكوليكي وبالطبيعة مازال باش يتوجد في البكالوريا الجايين، وبالتالي ركزوا معها مليح مليح. لهنا طلب مني سوليسيون، طلب مني لهنا فونكسيون، لهنا فونكسيون، لهنا سوليسيون. ريغاردي بيان سهله العمليه على الاخر. اذا فونكسيون لهنا كي جيكري ان فيرب داكسيون à l'infinitif كيف كيف لهنا. الفيرب d'action à l'infinitif, regardez bien, convertir, commander, adapter, motoriser, transmettre, freiner, freiner, recevoir, créer. كلهم ce sont des verbes. هذوما باش يكونوا كيف كيف deux verbes d'action à l'infinitif. هذا باش يكون solution technologique، تنجم تكون système de transmission polycroix engrenage، ينجم يكون système de guidage en rotation etc. هنا créer les forts presseurs de freinage peut-être ينجم يكون روسور ولا فيران ولا على كل. به هذه الحاجة الأولانية. نشوفوا تراه بالله السيسيون دو كنترول 2008 موجودة. regardez bien étude des chaînes fonctionnelles. donc لهنا نحكيو على الشين فونكسيونيل نتاع compléter le diagramme fast relatif à la fonction de service, marquer les boîtes, marquer des boîtes. regardez bien, alimenter, transférer, tamponner, évacuer. هذا من الكل حكاية باش يكونوا سي سون دي سوليسيون، ما فمش حتى فيرب لهنا، ردوا بالكم متفقين. باهي نشوفوا ترى سيسيون برانسيبال 2009 كيف كيف الصفحة الأولانية فيها دياغرام فاست. هذوما لي فونكسيون. دونك خذا فونكسيون تكنيك اف تي 1 وحللها إلى décomposé en plusieurs fonctions ft1 1 2 1 3 1 4 1 5. باهي طلبني في فونكسيون. دونك مرة أخرى لهنا نعرف شنو نكتب فيرب الانفينيتيف. هذوما سي سون لي كومبوزون ولا لي سوليسيون تكنولوجيك. حبيت نذكركم بحاجة اللي هما لي فونكسيون. الفونكسيون هذه يجاوبون عليها من بعدها. سي لا فونكسيون اي شفتوها خاطر ستا مونتاج en série. بالطبيعة لأن transmettre le mouvement de rotation de l'arbre du malaxeur 2 au malaxeur de l'arbre moteur 2 au malaxeur تصير avec 6 fonctions. به باش ما ننساش هذوما الإحصائيات. راهو يمكن ربما نطول شوية في الإحصائيات للأسف الشديد خاطر هما اللي سوجي برشا. على كل هذوما هما ترانسمتر جيدي لي ترانسمتر. هذوما لي فيرب ديما يتعاودوا. راهو معناها لهنا انغروناج راهي باش تكون ترانسمتر باز ترانسمتر. بالطبيعة مش باش نكتب ترانسمتر وكاوا. شوفوا هو كيفاش جاوب بالضبط. ترانسمتر لو موفمون دو لاربر 2 à l'arbre 7. هنا كيف لازمك تعرف منين صار ترانسميسيون دو موفمون. فوالا تفكرت حاجة. ماناش باش نخدموهم لي سوجي هذوما مسيو، لا باش نخدموهم باش نعطيكم الكوريكسيون نتاع لي زيكزرسيس هذوما الكل لكي تباعا نكتب عليها سيسيون كيما هكا 2009 وباش تلقاو قدامها الريبونسا بالطبيعة بعد ما تخدموها. وين وصلنا؟ دونك الكنترول 2009 موجودة. سيسيون برانسيبال 2010 كيف دونك عندنا 4 كاس à remplir. 2010 موجودة عندنا 3 كاس à remplir. دونك واضحة الأمور. 2011 principal étude de poisson, compléter le diagramme face relatif à la fonction ft1. donc هذه الفونكسيون ft1 décomposée en 3 sous-fonctions ft1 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 كيف لنا زاد fonction e fonction e. وهذه c'est la fonction o. هنا regardez bien, proposer deux autres solutions de la fonction ft1 هذه حلوة الحقيقة عجبتني مليح.
خذا الفونكسيون هذه الى ديكومبوزي اون دو سوليسيون وهو طلب منك دو سوليسيون ترانسميتر لو موفمون دو روتاسيون دو لاربر 4 au mouvement de translation. C'est un système de transformation de mouvement. ونوصلنا 2011 كنترول موجودة 1 2 3 4 5 6 7 دونك هنا 7 كاز ا رامبلير ريغاردي بيان تقريبا الباج الاولانيه كلها دياغرام فاست الى حد الان قاعدين متفاجئين بالطبيعه بالحكايه الدياغرام فاست اسكو لاناليز فونكسيونيل موجود ولا باهي هذا سوجي 2012 برانسيبال 2012 نتفكروا مليح مليح بانو سولير 1 2 3 4 5 كيف زاد يمكن على 2.5 هذاك كل واحد على 0.5 وصلنا للسيسيون دو كنترول 2012 في الحقيقه الاناليز فونكسيونيل هنا تبدل شويه ما جاش سو فورم دا دياغرام فاست لكن جاء سؤالات سو فورم دي كيستيون تكنولوجيك جوستيفي لوتيليزاسيون ريكاردي بيان اناليز فونكسيونيل مره اخرى درسنا هو الاناليز فونكسيونيل هاكا ما خرجناش جوستيفي لوتيليزاسيون دو لا كروا كرونتي لا بولي فلاسك اي فلاسكي جوستيفي لا بريزونس دي فلاسك به لهنا بصراحه لهنا فما امتي روتور للبروجرام تاع تروازيام اني وهذه الحاجات اللي بتاتر ننصحكم بها هو وانكم ما تضيعوش البروجرام تاع تروازيام اني ديما خليكم ليي وتسالوا على سؤالات كيما هذوما خاطر بولي فلاسكي هذا سي اون كيسيون كونسيرنون لو بروجرام دو لا ترانسميسيون دو موفمون في تروازيام اني به هذا 2012 توا نتعداو للسيسيون دو برانسيبال 2013 كيف زاد موجوده ورجعنا للدياغرام فاست سيسيون دو كنترول 2013 دياغرام فاست وريغاردي بيان لهنا زاد تعطات بشكل اخر ديبلاسي تورني انيمي انتريني تورني مره اخرى هذوما سيسون دي فونكسيون تكنولوجيك وهذوما سيسون دي سوليسيون بروسيسور اي كومبوزون ردوا بالكم لهنا تو في لي زيكزرسيس نفسرهم اكثر ضمان 2014 برانسيبال موجودة 2014 كنترول موجودة 2015 كيف 2015 الحقيقة جات اتيود فونكسيونيل لكن ما فمش دياغرام فاست فما peut-être compléter la chaîne de mouvement en partant de la poulie motrice 17 jusqu'au deuxième tétran. فوالا دونك ماهيش حاجه كبيره نرجعوا للكنترول 2015 كيف تعطات سو فورم دان تابلو ولو انه اتيود اناليز فونكسيونيل الحقيقه هنا يحكي على لي كلاس ديكيفالون سينيماتيك لي نظام ميكانيك ولا بصراحه يحكي على l'assemblage les assemblages démontables مانيش موافق برشا وانه هذا اناليز فونكسيونيل على كل هنا دونك في 2015 بوتيتر رخفت شوي الحكايه لكن ترجع بقوه في 2000 مازلنا في 2016 دونك اناليز فونكسيونيل سامبل كيسيون مش برشا ونرجع بقوه في مازلنا في 2016 سي سون دي كيسيون تكنولوجيك بصفه عامه اما اناليز فونكسيونيل وقتاش رجعنا مازلنا analyse fonctionnelle ce sont des questions technologiques وين توا رجعنا بقوة في سيسيون دو كنترول 2017 بقوة 1 2 3 4 5 5 كاز ارامبلير في صفحة كاملة دونك يمكن هذا على 2.5 يمكن ما نذكرش الحقيقة ونصلح لكم البارتي هذه ونقول لكم على قداش فوالا دونك 2018 رجعت بقوة سيسيون دو كنترول 2018 موجودة زادة هذه يا جماعة راهو إحصائيات ونجيو ل 2019 الحقيقة اللي هو عام ناول وبصراحة في 2019 أنا حطيت الباج كلها وكوريجي افيك باريم باش نوريكم نعطيكم فكرة على ليتود فونكسيونيل étude fonctionnelle interne d'un produit diagramme فاست تعطات تقريبا على 3 بوان إذا نحيو 1 بوان تعطات على 3.5 إذا هذا على 1 بوان والباج الكل على 4.5 دونك ليتود فونكسيونيل حتى اذا ايتود فونكسيونيل راهو على كل دونك سي انتريسون دونك لاحظوا معايا الصفحه الاولانيه نتاع الدوفوار نتاع ليكزامان بكالوريا ديما موجوده وهذاك علاش انا نقول الدرس هذا اهم درس في الكاتريام اني سيسيون دو كنترول السيجي هذا يعز عليا برشا تو نقول لكم علاش يعز عليا برشا زاد جات ايتود فونكسيونيل لكن analyse fonctionnelle, regardez bien, لكن مش برشا. Des questions technologiques, les classes d'équivalence cinématique complétées, chaîne fonctionnelle, وهذه بصراحة شيما سينماتيك تدخل في درس الليزون. فوالا دونك هذه الإحصائيات ننصحكم نصيحتي الأخرى وأنكم الدرس هذايا ما تضيعوش ما تطيحوش في الماء هو تقرأ في حصة واحدة اللي هي في أول عام
لكن يقعد يتابع فينا حتى لاخر العام. بالتوفيق للناس الكل. نشوفكم في لي زيكزرسيس. السلام عليكم ورحمه الله.